النظام السابق له العذر، why not؟ النظام السابق مشى وين؟ ما ابيدت، ما ضربت بالقنبله النوويه، ما كان موجود، مش كده؟ فموجود، لكن انا اوريك له حقيقة النظام السابق اللي بيقولوا الفلول. في ناس طبعا بقوا ما عندهم برنامج وطني، خدتنا حاجة اسمها فلول. احنا قاعدين نحارب الفلول. شوف، الفلول اتقسم لثلاثة حيث الجغرافيات وحيث الثقافيات، حيث المركز والهامش وغيرها. الفلول، الناس اللي كانوا بيسموهم ناس المركز، اللي هو ابدا من الناس اللي بيقولوا علي كرتي وغيرهم، وابدا من بشير بكري حسن صالح وغيرهم، ولا الفلول الناس بعرفوهم ديل، ديل اصطفوا مع الجيش. الفلول الاخرين اللي كانوا من الكردفان لدارفور اصطفوا مع دعم السريع. ده حقائق. الاثنين البحارب ديل ما في واحد زايد على الاخر، اي زول عنده فلوله، اولاد عمامه شايله كويس. بقى فلول بسيطين ممكن نسميهم بالاسلاميين، لكن ممكن يكون ما مؤتمر وطني. ده اللي اصطفوا مع دعامة، طيب، مع ناس لا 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 لا. حرية. ناس حرية. طيب، مجلس مركزي في ثلاثة محلات دي، ما في محل ثاني تلقى كويس. ممكن تكون في اسلاميين متحفزين، ممكن تلقاه ما مع هنا ما مع هنا، ده حاجة ثانية. لكن اي مزايده عن انه في ناس قاعدين بيحاربوا فلول، ده ما صحيح كويس. فده الحصل.